السلام عليكم. معكم كريبتو بالدارجة، القناة اللي غادي تعطيكم احسن ما كاين في لي كريبتو موني. كويك ديسكليمر، انا جو ne suis pas un conseiller financier enregistré ولا مستشار مالي. Vous devez toujours dire vos propres recherches وعافاكم عمركم ما تانفستيسيو كتر من اللي تقدروا تخسروه نهائيا. خصكم ديروا الاختيارات ديالكم لان هاد لا فيديو مدجوره لاغراض ترفيهيه فقط. وقبل ما ندوزو للسوجي ديال لا فيديو، ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، تابوناو لا شين وتاكتيفيو لا كلوش. سي اون فاصون باش تسوتونيو لا شين ديفلوبا و سي غراتوي. السلام عليكم. اليوم جيت بور اون اوت فيديو باش نهضروا على تو سكي سباس في السوق ديال تداول العملات والانخفاض اللي وقع ديرنييرمون مع البيتكوين. و بيان سور فاش كيطيح البيتكوين كيطيحوا طول لي زالت كوين بما فيهم ليتيروم اللي لا بيردو كتر من 20%. هنا بين سور لي 7 derniers jours il a perdu 14%، حتى il a récupéré اليوم 11%. ولكن واخا تشوفوا هاد لي ريكوبيراسيون ديال 20% 16% 20% ما تقلبوش، حيت ندوزو نشوفوا الاناليز تكنيك ديال البيتكوين. عندنا بوندون هاد اليومين الاخرى عندنا كما كتشوفوا ايسي الهبوط ديال لو بري هبط اكزاكتومون تاع 39407 دولار، ودابا راه طالع وكي ريتيستي هاد الليفل هذا اللي عندنا فيه ريزيستانس اللي كان هنايا سبورت، و اي ليفل من كت بريك داون ولا كت بريك اب هذا كيولي سوا ريزيستانس تولي سبور، سوا سبور كيولي ريزيستانس. دوكو هاد المقاومه هادي غنشوفوا في هاد الساعات الجايه واش غادي يخترق هاد المقاومه ونبغيو نشوفوا شي عمليه ديال البيتكوين كدير بحال هكا طق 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 كتعاود تريتيستي وعاد موراها كتمشي وكتكمل وكتفوت عاوتاني هاد لوطر سوي دو ريزيستانس. المهم هادشي بوغ لو كا انه غادي يخترق هاد المقاومه. بوغ لو كا انه ما غيخترقش هاد المقاومه ولا غادي يخترقها ويعاود يرجع، خصنا ننتظروا راسنا ان لو بري ديال البيتكوين غادي يهبط حتى ل 37 و بوتيتر يبقى هنايا. وهنايا كاين احتمال كبير انه يهبط حتى 37، وإلا وقع 37 مع تو سكي سباس في هبط حتى 37 مع تو سكي سباس في السوق ديال تداول العملات ديال ستوك بلوتو ديال الشينوا مع ايفرغراند والافلاس ديال لونتربريز ديالهم اللي هي بحال الافلاس اللي وقع في 2008 ديال ليمان برادرز بنك دانفستيسمون اللي ديكلونشات لا كريز فينانسيير. و جو سوي سور كو بزاف منكم كيعقلوا على لا كريز فينانسيير ديال 2008. انتشرت بسبب ديال لا فايد ديال هاد لا بنك دافير اللي هي ليمان برادرز اللي كانت كتسبيكولي بزاف على السكن وواقع دابا نفس الحاجه بارابور كان هادو كان عندهم 600 مليار ديال الدولار ديال لي ديت. و ايفرغراند اللي هي اون انتربريز شينواز كدير حتى هي لا سبيكولاسيون على تو سكي ايموبيلي عندهم 300 مليار ديال الدولار ديال لي ديت. مهم ماشي مشكل، حنا غادي نرجعوا هادشي يقدر ياثر لنا على لو بري ديال البيتكوين. وإلا شفنا بيتيت اختراق ديال هنايا نشوفوا شي بوجي تقدر تهبط بزاف ويكون بلو هذا وبيتيت خميم توصل تقيس النيفو ديال 29 هذا وتعاود تطلع immédiatement avant de recontinuer vers le فوق. مهم باش تفهموا علاش كنهضر وعلاش كنقول بان الداون سايد اللي عندنا مازال يقدر يكون هنايا. كما كتشوفوا هنايا نحيدو هادشي باش يبان لكم باترن حسن. هنايا
واحد الباترن اللي معروفة في لو موند ديال تو سكي اناليز ديال ستوكس ديال لي مارشي فينانسي كاملين. عندك هاد لا فيغور هادي اللي كدير الطاق هنايا بريمي توب باتم توب الاول توب الثاني توب الثالث توب الرابع كتعاود تهبط. هنايا الا شفتو مزيان عندكم تقريبا اكزاكتومون لا ميم شوز. هذه كتسمى وايكوف ديستريبيوشن. كاين هنايا تقريبا لا ميم شوز. الا جينا نشوفو هكا عندنا هذا بوتوم، عندنا هنايا طب الاول طب الثاني طب الثالث طب الرابع وانت هابط تك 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 تك. وهنايا فهادي كما كتشوفوا هنايا التارجت ديال هاد لا فيغور هادي هي هاد لا باز هادي اللي رجعت لها لو بري ديال البيتكوين اللي هي كانت فيغ لي 28000 دولار. وهنايا حنا عندنا التارجت الى تحققت هاد وايكوف ديستريبيوشن اللي هو غيكون عندنا التارجت ديال تقريبا 37000 دولار. وهاد 37000 دولار كما كنت كنفسر لكم قبيلات خصكم تحضيو راسكم، حيت ديما مورا البومبات الناس كيتصيدو كيبداو في لي لونغ ديال البيتكوين وكتسمى بول تراب. كيتفيكا الريفرسال وكيعاود يهبط لتحت. دوكو هادي احتمال قوي لانه يعاود يهبط لو بري في هاد السوايع ولا هاد الايام اللي جايه. انا كنقول هادشي سي اون اور ديال سي دو لوردر ديال quelques heures voire même un jour كاع غدا ان شاء الله ولا ما عرفتش فوقاش. و الا هبط بزاف مع الناس كي بانيك ساليو وكي كيبيعوا يقدر يهبط ويمشي حتى ل 28 وعاد من موراها توقع باونس طق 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 ويكمل طق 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 حتى يطلع 100 ولا ما عرفش شحال. اخر ليك ديال امبولسيف ويف اللي هي امبولسيف ويف الخامسه اللي غادي تكون. ولكن ما خصكمش تخلعوا، حيت كما كيقولوا when in doubt zoom out. فاش الا جينا نزوميو وردينا اللوغاريتميك سكيل عندنا ترند ديال البيتكوين نقادو هادشي. اسمحوا لي ترند ديال البيتكوين كتمشي دو فاسون انها داخله في هاد ترند هادي داخله في هاد ترند وانه هي اون ايفولوشن لوغاريتميك كتمشي وكتنقص ليفولوشن اكسبونونسيال de façon انه كتعطينا une figure sur le long terme اللي كتكون بحال هكا. خصنا نعرفوا بان حنايا دابا we are a fair value اللي هي تقريبا 43000 دولار، وان لو بري ديال البيتكوين يقدر يطلع حتى ل 130 ويقدر يوقع بلو اوف توب حتى ل 200. ولكن rien n'est sûr, ce n'est pas un conseil financier. ما كنقولكمش انفستيسيو، خصكم ديما تبقاو حالين لي شارط وتعرفوا شنو كديروا. باش نشوفوا النيوز ديال شنو وقع في هاد الديب. كنشوفوا بان لادريس ديال لا 3 بلو غروس ادريس في البيتكوين شرات 13 مليون
ديال البيتكوين فاش كان في 40.5 كا. هي شرات عندك كتشوفوا هنايا هذا الواليت ديالها، شرات 321 بيتكوين دو بلوس le 21/9/2021 évalué à 4 milliards 536 millions 112 529. حاجة أخرى بنشوفوا بأن لي زادريس اللي عندهم بزاف ديال البيتكوين زادت لا فالو لي فالو القيمة ديال البيتكوين ديالهم ان دولار في هاد الشهور الاخرى. كنشوفوا بان هانتوما كما كتشوفوا هنايا في هاد لا فيغور بان زادت انتر مي ودابا فاش وقع الديب انتر مي جوان جويي اوت وقع ارتفاع، ودابا في سبتمبر حتى هو راه مازال ارتفاع، واخا وقع الديب ما شفناش ديب بحال اللي وقعت في انتر فيفري ومارس. وهنايا في لو نومبر دادريس ولينا كنشوفوا ريفرسال ديال لو نومبر دادريس اللي عندهم اكثر من 1000 بيتكوين في البالانس شيت ديالهم. كنهضروا عاوتاني على السلفادور اللي هو لو بي كي ادوبتي البيتكوين والتعامل به ك نقد ديال الدولة بالاضافة الى الدولار. حتى هما لو بريزيدون ديالهم الى انونسي بانه بحرا شرا 150 بيتكوين جديد، وانه اليوم البلد ديال السلفادور عنده 700 بيتكوين. وهذا الشيء إني كو بوليش بور لو سيكتور ديال العملات الرقمية والتداول بالعملات. وهذا الشيء اللي كاين سور هاد لا فيديو. ان شاء الله نتلاقاو بور اون اوت فيديو ان شاء الله. وإلا بغيتو تنتوما تشريو دي كريبتو faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description Best Trade of Binance, puisque vous aurez 10% de promotion à les achats d'Elcom ou à les frais de transaction. Merci d'avoir regardé la vidéo. On me donne Inch'Allah la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.